سلام يا عتيبة أهل هيلة وسع الصدور. من شاعر شاف كل الطيب في معزبه يا العازم تمشي يا الدنيا على قرن ثور اللي يشيل عتبه واللي يحط عتبه يا مرحبا يا البيب ومو مرحبا يا الحضور وصدوركم ما يجي هالضيق يا أهل تربة ماني بمستغرب الدنيا تدور واللي يجرب يابا ياخذ من التجربة جالك ثلاثين وانت تشتغل في المرور لكن وش يفرق الرتبة عن المرتبة أنت عالمك ما تلقى مثل غيرك فطور يا ذيب يا اللي عليك من الزمان أنت لك سنين وأنت تشتغل في القصور لكن وش يفرق المكتب عن المكتبة الزاد ما له طعم وانت تحوف القدور عيفت صاحبك في زاده وفي مشربه عيفت صاحبك في زاده وفي مشربه حنا نشابه بعضنا كلنا في الشعور اللي يلفش نبه واللي يرفش نبه أنت بتسري ظلام الليل من دون نور واللي بيسري ظلام الليل وش ما طلبه أنت وأنا لو نصير عيال تسعة شهور كل يعرفون خلق الله وش ما السيل ما قط سند فوق يمشي حدور لكن وادى الرمه الانسان لا تقربه
أشرجه يا وسيع المعرفة فالنحور لك النصيحة لا شفت الشيء لا تقربه الوادي اللي ما له المبلى يا جسور الليل نعرف ظلامه لقبل المغرب ما يدري الحي وش هي حالته والخالق يسامح المخلوق